إن شاء الله أيها الإخوة الحضور، أيها المستمعون، أيها الشباب، أيها الطلاب، أيها الأجيال المستقبل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن شاء الله في هذا اليوم المبارك الرابع من شهر رجب الموافق لعام 1446 هجرية على صاحبه أفضل الصلاة وأتم التحية، نمضي هذه الساعة الثمينة الوجيزة بذكر تاريخي وحياتي وجهادي ودفاعي ونفاهي وكفاهي واجتهادي وعلمي وعملي ودعوتي وحياتي عالم من علماء الإسلام وشيخ من شيوخ الإسلام وعلم من أعلام الإسلام وحافظ من حفاظ الإسلام ومجتهد من مجتهد الإسلام، ألا وهو شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني. وقبل ذلك رحمه الله تعالى قرياو سلا عالموش من ناقر بإسلام مناكل بوتا قالوا سلا عالموش ما وق لعالموش بوتا مستت عالموشين ما كبر حتى لا إسكال بالنسو لا ميزم تبات شون دفاع ما درجنا يتقطف بات شون شبهة لطف مغففنا مغلط مناكل بوتا اندالو ياو كقرآن من الرداو ሲጀመር አንቢያዎች አለይሂም ሰላም ዑለማዎች የአንቢያዎች አለይሂም ሰላቱ ሰላም ወራሾች ናቸው። ልክ አንቢያዎች ላይ ሰዎች እንደቀጠፉ ሁላ በዑለማ እስላምም ይቀጠፋል። ما يقال لك الا ما قد قيل للرسل من قبلك ላንተ ይባልህም ካንተ በፊት ለነበሩ ነቢያቶች የተባለው አይነት እንጂ አላህ እንዳለው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም العلماء ورثة الأنبياء إنه علماء أنبياء ورثوش ناتشو، فإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. أنبياء برم ورقم على سور رسوم ياسور رسول من دناو علمنا ودنياوي عالماوي ماتيريال على سور رسوم ياسور رسول منفساوي هلوناوي آخراوي لماتنا مستقاكل اللبتن نور المستمر يونا علم النو يستلالفوت يلال نبي محمد صلى الله عليه وسلم. الأنبياء الله يوالو أينت لعلماء أوشم يويلال من البات عند أنبياء ناتو متو بمتو بان لما لتنو إن يا الله جل وعلا من إلال إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا إلال إنه لامننا ملكام سرا لسر سووش رحمن اجره أزان يونا الله وديتا درق الله تعالى أي في قلوب المؤمنين بمؤمنوتنا بمؤمناتوش بتلي بعقيداتشو بمنهجاتشو بمنقداتشو لا يميقت مواتشو بهون أكالات لبونا ينسون وديتا يا درقال لال. وقال جل وعلا بعدما ذكر أنبياء كثيرين في سورة الصافات إنه من عبادنا المؤمنين إنا كذلك نجزي المحسنين الله جل وعلا. سيدنا نبي الله نوح دعواتشو جهاداتشو نصراتشو دعاتشو كتناقربوا هلا لك لنبي الله نوح عند الزئينت ولتا وتركنا عليه في الآخرين ودفيت بمنته للدوش تاريكون أسكرانا اللت أبقينا له ثناء حسنا وذكرا عاطرا ملكامه والوداسينا ديوم دمو اجج يا مارنا عند شتو يمودد يهونا زنا أسكرانا التي لال قتلوا إنا كذلك نجزي المحسنين لك لنا بلا نوح عندي عينة ذكرا حسن عند أسكرانا الله تشو عند أسكتلنا الله تشو عينة الله لمحسنون بقوا أدراجي لهونوتم عند الزئن نادرك إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك أي مثل ذلك الجزاء في إبقاء الذكر الحسن والثناء العاطر لنوح كذلك نجزي المحسنين بإبقاء ذكرهم. انقدي ياو لا نبي لا نطرو زنانا طرو ياو تاريخ انداس قتلنا الله تشو انداس قرانا الله تشو نو بقطايتي ولدوش كذلك ملكان بقو لمي سرو سووچم اندزي عينت ثناء حسننا ذكرا عاطر طرو زنا الناس قرا الله تشوال الناس قتل الله تشوال الى الله جل وعلا. إيه انقدي نوحንም ተናግሮ ይሄን አለ شيخ الأنبياء إبراهيم تناقروا إيه قالوا إن من شأن إبراهيم إلى أن قال
يا وتركنا عليه في الآخرين كذلك نجزي المحسنين إنه كان من عبادنا المؤمنين الآن لإبراهيم زنانا تاريخ أسكرانا الله تشو كذلك بقو أدراج لونوت إن زنانا تاريخ الناس قتل الله تشو الآن كذلك ياو نبي الله عليه السلام نبي الله موسى هارون تناقروا وتركنا عليهما في الآخرين أي أبقينا لهما ذكرا حسنا وثناء عاطرا في الأجيال المستقبلة የሚቀጥል በሆኑ ትውልዶች ታሪካቸው የሰሩ ጀብዳቸው እንዲቀጥል አደረግን ይላል ጀለ ወዐላ كذلك ኢልያስን ተናግሮ وتركنا عليه في الآخرين يعني በቀጣይ ወደፊት የሚመጡ በሆኑ ትውልዶች የሱን ዝናና ታሪክ እንዲቀጥል አደረግንለት ይላል ኢና كذلك ነጅዚል ሙህሲኒን ይላል ልክ እንደዚህ አይነት ታሪካቸው እንዲቀጥል እንዳደረግ ሁሉ የአንቢያዎችን የነሱን ወራሽ የሆኑትንም እንደዚህ ታሪካቸው እንዲቀጥልና በቀጣይ ትውልድ እንዲወሱ እንዲወሩ እንዲዘከሩ ያው እንዲወሱ እናደርጋለን ይላል وقال جل وعلا إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد ይላል እነሆ እኛ መላእክተኞቻችን ልንረዳ እና ያመኑትንም ልንረዳ የት في الحياة الدنيا በዱንያም ህይወት ويوم يقوم الأشهاد መስካሪዎች በሚቆሙበት ቀን يوم القيامة إلى الله جل وعلا وقال جل وعلا إنما يخشى الله من عباده العلماء خشية إجلال ትክክለኛው መፍራት የማተለቅ የማወቅ مفرات ميفروت علماء أوشناتشو إنما أداة تحصر تفيد حصر المذكور ونفي غير المذكور إنجدي تكلنا علماء أوشناتش الله ميفروت يا الله فرهاتشا تكلنا يبون علماء أوشنو إنجي ليلوجا يلم وقال ابن مسعود كفى بخشية الله علما الله المفرات عالم نمون بقينا وبلو الله ما أن عبد الله المسعود ناقران إذن إنجدياو علماء مكانا بإسلام تلك بوتانو قال جل وعلا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات كان أنت يأمنوا سووتشن الله كفر يا درجاتشن الذي علماء درجات بين العالم والعابد نأثر كل ذلك بين السماء والأرض ميلوا قالوا بعالمنا بعالم بالهونو مؤمن مكاكل كسماء اسكماتو درجات كمدرس كسماء يا كليلا وقال جل عليه يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يمياقوا سووچنا ما يقوا سووچ اكل ناتشونا وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب يعلم بالجا عالم كان هونو لك ياسرا اراتنياو يا ليلة البدر ليلة التمام انجرقا كليلا كوكب عندما يبلطنوا إلى والعلماء يتفاوتون في الدرجات كما أن الأنبياء يتفاوتون فيها እንግዲህ አንቢያዎች እንደሚበላለጡ አይነት ዑለማዎችም በደረጃቸው ይበላለጣሉ ልክ አንቢያዎች በቆሙበት ስራ እስከቆሙ ደረጃቸው በዛ ልክ ላቅ ይላል ولذلك قال الله جل وعلا قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني بلا هبل إيه الله بس منهج منقد يدعوا وده توحيد ما استمروا كشرك ما استنققوا وده سنة سوتشن ما النساساتو كبدع ما استنققوا أتتنيا منقد نو بلا هبل ميهدبت ميكتلبت أقوامي لو بلا هبل إن على بصيرة أدعو على بصيرة كوكد قاروني دعوا رجالو أنا أدعو أنا إنهم ومن اتبعني ويدعو من اتبعني يتكتلنيم دعوة يدرقال انجديا وده توحيد دعوة ما أدرك كشرك ما استنقق وقت تنترسو ينبياتو السرانو وكذلك الساتشون تكتايوش عند الزاناتشو كالو قد دعوة ما يدرك هنا ينبي تكتاي دونو ايشلو أو قودم وده توحيد وده سنة ما يقابز ما يتعرك هنا كشركنا كبد ما يستنقق هنا የነብዩ ተከታይነታቸው እንብዛም እጅግ ወረደና የቀነሰ መሆኑን ያሲዛል فإذا كان الأمر كذلك فينبغي التعرف بالعلماء بعلماءዎች ላይ تعرف መተዋወቅ የዑለማዎችን ቀድር ማወቅ ለዑለማዎች ቦታ መስጠት ለዑለማዎች ዲፋዕ ማድረግ መጋፈጥ መከላከል
الدفاع والنفاه والكفاء مكافحة منافحة مدافعة لعلماء ما درج تلك يا الله سرانو قال جل وعلا إن الله يدافع عن الذين آمنوا إنه لمن سوت الله يقفت إلا شوالنا وقال جل وعلا وهو يتولى الصالحين دقاقوش الله يشومال الآن وهو يتولى الصالحين والصالح جمع صالح وهو من قام بحق الله وحق العباد يا الله مبت النباريا والمبت ميتبقوا صالح البالان وأعظم الصالحين ما ناتوا علماء ناتوا ولذلك قال جل وعلا والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المسلمين على إنه بكتابك التميل صلاة يقاقوم علم يالاتشو أقاماتشو أطيالا إن باوقوت ميسروا إنا لا نضيع أجر المسلمين إنه يالميوش من دان بلاشم إهنا ميسروا علميناتشو بوغو سريناتشو لسو قلميشوناتشو لسو يادروا لسو يقوموناتشو بمهونوم ينسو من دا كانتو على درقوم إن الله يودي أجر المؤمنين يعني إيمانانين دوز على بلاش بلال يا مؤمنوش وعناوچو علماءوچو ناتشونا وقال جل وعلا إن الله يودي أجر المحسنين يبقوا أدراجيوچن من دا كانتو على درقم بلال يا أجر ماله بدنيا بآخرة مكفلنا ومن أجل العلماء في الدنيا أن يذكروا بخير في الأجيال المستقبلة قد أيبون تولدوش بملكام نقر من وساتاتشو الله بدنيا لمؤمنوش ككفروا العلماء عنده نونا علماء تلك بوتا اللاتشو قرآن يقوموا بالنسونو النسوم يقوموت بقرآن نو وعنهم نطق القرآن وعنه نطقوا وبهم قام الكتاب وبه قاموا إلى ابن تيمية رحمه الله تعالى علماء انجدي بقرآن تقاقموا والو قرآن من نسو تقاقموا والو سلا النسو قرآن تناقروا سلا قرآن النسو تناقروا والو إلى سلا والمراد بالعلماء علماء السنة علماء الملة علماء الأمة لأمة يقوم لسنة يقوم لتوحيد يقوم زم يقوم لسنة يقوم شرك بدعان بسرعاتهم يستمروا الله بسطاتشو سطوتا في الخطب والدورات والمهادرات والحلقات العلمية وفي الخطب يعني على فوق المنابر وكذلك في جميع المناسبات إذا احتاج الحال إلى ذلك وفي التعاليف انقدي ياو بملكام يازكمت في ميكالكلو ياو كشرك كبدعة مياستنكك وشركنا بدعة عينك من ناقروا كشركنا كبدعة مياستنككو بحلقة العلم لاي اندزي كونفرنس لاي كورس لاي بسينة صحوف لاي خطبة منبر لاي بيتنياهم قطم عند أسفلاجنته يمياستمر نزي علماء الله جل وعلا تلك بوتا ستواتشوا سير النسوق أدنو ماوق شريعانو قرآن نو حديث نو حتى قال علي بن أبي طالب احترام العلماء دين ندين الله تعالى به أعلى علماء ما كبر دين نو الله من الجذاب قال جل وعلا ومن يعظم شعائر الله فإن من تقوى القلوب ذال يا الله يدين من الكتاب أكالات ما تلقنا تلك بوتا مسقط انجدي الله يمفروا كون سووش لبونا سرانو يعني من فإن من تقوى القلوب أي من عمل أهل تقوى القلوب الباش الله يمفروا كون سووش لبونا سرا عندنا بلو على الله جل وعلا إذن انجدي او كعلماء بزو علماء الحديث علماء التفسير علماء الفقه علماء الأصول علماء النحو علماء الصرف علماء البلاغ علماء الاستيعاب علماء البديع علماء المعاني من البات علماء المنطق انديت التايال علم المنطق في نظر الشريعة بشريعة بيتا علم المنطق يتشالى لا يتشالى ذهب كثير من العلماء إلى أن علم المنطق لا يحتاج إليه بل إنهم حرمه كثير من أهل العلم منهم السيوطي الشافعي ومن النووي الشافعي ومن ابن قدامة الحنبلي وكثير من علماء الشافعية والمالكية والحنابلة حرامنا ودمالة دوال
من البات كشافية يعني أبو حامد الغزالي محمد بن محمد الغزالي الشافعي المصري يتشالل ودمالته دوال وقال شيخ الإسلام تيمية لو فهو لا يستفيد منه الفطن ولا يعني لا يعني يستغني منه الفطن ولا يستفيد منه البريد على قل لي بنه هو نسوم منهم كسوم يفيدون نغير الله يعني يبقى قال كسو بليد دمو من أي فيدون وليس من تعلمه فائدة إلا إتعاب الأذهان وتضييع الزمان إلى ذهن ما كمنا جزء مقدر يجي حاجة أسفلاقي بيهون نورو يا انجدي سلف الصالحون بوتا يسقون سيجمر إيه انتنا أرسطونا أفلاطون أرسطو ميبال هذا فلاسفة من فلاسفة اليونان كجريكوش فلاسفانو إيه السونو انتنا الزقات جويلان وقولهم فالمنطق للمعاني نسبته كالنهر للسان لالو بيلوم كن إيه بزوم أسفلاقي اللو من نايلة إذن المشتري بتربع عقيدة بمنهج بتفسير بحديث بفقه بأصول بنزي لاي يتكال علماء أقاماتهم بسنة قد قالوا علماء الناس زمقوم للناس زمقوم تغبينه ألا توجهوا بالناس ميكتفوباتهم كون دفاع واجبنا للقرآن لحديث مقافتنا مكلاك لإسلامنا واجب عنده نبين هلا لنزي أينتوج علماء زمقومنا مقافت مكلاك واجب يهون البنال እንግዲህ ያው ዛሬው እንግዲህ ያው ሳሂቡና ያው እንግዲህ በዚች ጀልሳ የምናየው ያው ዓሊም ዑለማ الاسلام እንግዲህ ያው شهير شهرة الشمس في رابعة النهار الذي اعترف لعلمه وجلالة قدره واتساع ذهنه وغزارة علمه المشاكك والموافق وداجنا طلات ዓሊም መሆኑ ልበ ሰፊ መሆኑ ኢልሙ ሰፊ መሆኑ ወዳጅና ጠላት የመሰከረለት የሆነ እንግዲህ ዓሊም من علماء الاسلام بقيه السلف كما قال بعض علماءنا في مكه የሰለፎች ቅርት نصر السلف واظهر منهج السلف ودافع عن منهج السلف طيله حياته እንግዲህ ያው የሰለፎችን መንሃጅ ያንጸባረቀ ያንሰራፈፈ በዓለም ላይ እንዲደርስ ያደረገ ለሰለፎች መንሃጅ ሲጋፈጥ ሲፋለም ሲታገል ያው እንግዲህ ያኖራ ሼክ ይሆናል وهو ابو العباس تقي الدين احمد ابن عبد الحليم تقي الدين ابن شهاب الدين عبد الحليم ابن مجد الدين عبد السلام ابن خضر ابن عبد الله الحراني النميري السلفي السني الدمشقي الحنبلي سيف الله المسلول على جميع من خالف الرسول يا رسول من نجبتك أرانا هلو الله يمززو قرادنا سيف يهونا مهي السنة ومميت البدعة إنه سنة هي أدراجي إن بدعان قدعنا كمدر قد أطفي شيخ الإسلام ومفتي الأنام وكاسر ظهور أهل البدع واللعام قدياو إينياو بدعان يقرسسا سنان يانقسا الله يا رسول من قبتك أرنا هلو يتمزز قراده يدرقو شيخ الإسلام أنقافا ومفتي الأنام يا سووش مفتي وكاسر ظهور أهل البدع واللئام يا أهل البدعنا يا جلاجلوشين يا قابلوشين وقبلنا جربا ساباري يهونو شيخنو ولد في زمان أذت فيه البدع وأهلها بدعنا بلا سوت إجك بتصفى الزمن تولدوا ولد في حران قرية بجنب تركيا أو في تركيا تركب من بالهجر وكذا قن بالبشامنا بتركيا مكاكل بالبوتا تولدوا في زمن انتشار التتار وسيطرتهم على بلاد العرب بعربوا علم بتقطعوا بالزمن إن بتصفافوا بالزمن تولدوا
فلما خاف عليه أبوه عبد الحليم شهاب الدين الحنبلي انتقل به وبأخويه إلى دمشق عاصمة سوريا.